السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده كده يا حبايبي جايبين فراخ. هنعمل كده صينية فراخ صينية بطاطس بالفراخ. هنحط البطاطس كده على الفراخ على بعضها كده ونحطها في الفرن، وهنعمل شوية رز بشعرية. هنحط الفراخ كده على البطاطس ونحطها في الفرن كده على بعضها، وعايزينها ناشفه كده، مش عايزين فيها شوربه، عايزينها تبقى ناشفه كده. اللي عايز بقى ياكل بعيش واللي عايز ياكل برز. هنعمل بقى رز بشعريه جنبها. جبت الفرخه بتاعتنا كده يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده. الفرخه دي انا مطلعاها من الفريزر، كانت عندي في الفريزر، ونقعتها كده بدقيق، يعني فكت من التلج، وبعدين رحت جايه حطها في الطبق، وحطيت عليها دقيق، وحطيت عليها الميه، وسبتها كده صفت دمها كده ونطفت زي ما انتم شايفين كده. الدقيق بيحوش الزفاره ويخليها بيضه زي القشطه بصراحه. يعني اي طيور تغسليها بدقيق، الدقيق بيخليها فله. بغسلها بقى بدقيق، وبعد ما اغسلها بدقيق بروح جايه غسلها وشطفها كده من الدقيق اللي فيها، وبعدين اروح حاطها في ميه نظيفه، واروح حاطه في الميه شويه ملح وليمونتين، احصر فيها ليمونتين كده واسيبها برضو شويه، وبعدين اقوم شطفها برضو بميه نظيفه. وخلاص على كده. هتعمليها ببعضها، اعمليها تقطعيها قطعيها براحتك حسب ما انت عايزه. انا هقطعها وهعملها على البطاطس بقى. جبت البطاطس بتاعتنا كده، قشرتها برضو وقطعتها كده حلقات كده زي ما انتم شايفين، وجبت بصليه برضو قشرتها كده علشان هنعملها بقى ان شاء الله كده مع بعضنا. قطعت بقى الفرخه بتاعتنا يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده. انا قطعت اللي هو النص القداماني كده، خدت من واحد فيهم الكتف، وسبت الباقي، والتاني برضو اللي هو الربع القداماني ده سبته برضو ببعضه، واللي هو النص الوراني ده قطعت العارضه لوحدها والدبوس لوحده، والتانية برضو العارضه لوحدها والدبوس لوحده. وتحت بقى من الربع القداماني الكتف اللي هو قدام ده هاخده مع النص اللي هو بتاع الفرخه اللي هو الوراني. هعملهم دولت على صينيه بطاطس كده، هعملهم على بعضهم. واللي هو النص التاني بقى الربع اللي هو كامل دوت على اللي هو الربع التاني اللي هو من قدام، دولت هحاسبهم احطهم في الفريزر كده. بعملهم اي اكله تانية. كل يوم هنعمل اكل ايه. والله احنا استعبنا وزهقنا، الكلمه دي والله العيال زهقوا منها. كل يوم اقول لهم هنعمل اكل ايه، يوم بيروح ويشيع يوم، كل يوم اكل ايه لما الواحد والله بصراحه زهق. قلت بقى اخد نص الفرخه دي اعملها على صينيه بطاطس، والنص التاني اخليه ابقى اعمله بانيه، افرمه كده واعمله كفته، اعمله اي حاجه بقى يفوت برضو يوم. جبت بقى يا حبايبي، جبت البطاطس بتاعتنا كده، حطيتها في الصينيه وقطعت عليها البصليه بتاعتنا كده. وتحطي بقى التوابل اللي انت عايزاها حسب ما انت عايزه التوابل وبتحبي. انا ما بحبش اكتر التوابل قوي على الاكل، عشان بحب استطعم كده طعم الاكل. مش عايزه التوابل تبقى كتير، لما يكون التوابل كتير في الاكل بصراحه ما بحبهاش كده. انا عايزه التوابل تبقى بسيطه كده في الاكل. حطيت بقى التوابل بتاعتنا، حطيت كمون وحطيت فلفل وحطيت شويه بهارات وحطيت الملح، وجبت بقى قرن فلفل حامي كده اخرطته. كنت جايبه قرنين لقيته حامي قوي، لا قلت لا لازم اخرط قرن واحد واسيب القرن التاني. يعني خرطت واحد بس عشان لقيته حامي قوي هيخلي الاكل حرق، فالجو حر والحكايه مش مستحمله يعني. وجبت الطماطم بتاعتنا كده ضربتها في الخلاط وحطيتها على البطاطس اهي زي ما انتم شايفين كده. ونقلب بقى كله كده ببعضه زي ما انتم شايفين كده، عشان نحط على وشها الفراخ بتاعتنا. جبت بقى الفراخ اللي انا مقطعاها ديت، اللي انا قلت لكم هحطها ديت على صينيه البطاطس، اللي هي الفراخ اللي هي النص اللي هو الوراني اهو يا حبيبي. حطيت عارضه كده اهيت، ودي العارضه التانية اهي. وحط الدبوسين الاخرين، وحط اللي هو الكتف اللي انا خدته من الربع القدامين. والتانيين بقى احطهم في كيس كده واسيبهم في الفريزر، ينفعوا اي يوم تاني اهو يا حبيبي زي ما انتم شايفين كده. وده الكتف اهوت اللي انا قطعته من الربع اللي هو القدامين، احطه برضو معاهم كده. ونحط بقى الصينيه في الفرن، نولع بقى الفرن من تحت، وأما الصينيه تستوي نبقى نولع الشوايه من فوق. لو فرن كهرباء هتولعي من فوق ومن تحت،
فرن الكهرباء بيبقى ايه بياخد وقت على ما بتستوي، وتولعي من فوق ومن تحت عادي. انما لو فرن بوتاجاز تولعي من تحت بس، هيستوي من تحت، وبعدين تروحي مولعه الشوايه في ثواني كده بتقوم محمره على طول. وتولعي الفرن قبل ما تحطي الصينيه. اي يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده بقى احطها في الفرن، ونعمل بقى جنبها ايه شويه رز كده بشعريه. بس ادي الصينيه بتاعتنا اهي، هحطها بقى في الفرن. طبعا انا مولعه الفرن وهو شغال يعني سخن معايا. احط بقى ايه، احط الصينيه على طول، كنت مسخناه من قبل ايه ما اجهز الصينيه. جبنا بقى معلقتين سمنه كده ولا معلقتين زيت، ولا حسب ما انت بتعملي، زيت سمنه براحتك اللي انت بتعملي بيه. وحطيت عليهم شويه شعريه كده عشان نحمرهم، ونعمل ايه، نعمل طبقين رز كده بشعريه. تحمري بقى الشعريه كده زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. كلنا طبعا عارفين الرز بشعريه بيتعمل ازاي. هنحمر بقى الشعريه ونحط عليها الرز، ونعمل ايه شويه رز دولت يبقوا جنب الاكله بتاعتنا. ما تنسونيش بقى باللايك يا حبايبي والشير، واشتركوا في القناه. واللي ما يعرفنيش، انا قناه وصفات طبخ فلاحي مع ام مريم. يا ريت كده تشرفوني وتنوروني كده، وتخشوا كده ايه تعملوا لايك. يا ريت اللايك يا جماعه، محدش بيعمل لايك خالص، مش عارفه والله اللايك ما بيغرم حد حاجه. هنحمر بقى الشعريه بتاعتنا كده زي ما انتم شايفين كده. تقلبي فيها على طول عشان ما تحمرش من جنب، وتسيبي جنب ايدك فيها على طول. يعني الصينيه حطيتها في الفرن، وقلت هعمل بقى الرز بالمره كده عشان ايه كله نخلص مره واحده. انما ما تعمليش حاجه وتستني ما تستوي وبعدين ترجعي تعملي الحاجه التانية، لا. انت تحطي الصينيه في الفرن، ولا تحطي الاكل لو انت هتعملي برضو يعني صنفين اكل على البوتاجاز ولا حاجه، تحطي كل حاجه على عين. وبرضو تبقي واقفه في المطبخ، لو في طبق في الحوض تغسليه، في حاجه جنبك تعمليها، بحيث انك ما تقفيش كتير في المطبخ، وتخلصي وتنجزي على طول، وتخلصي تبقي خلصتي اكلك على طول. انما في ناس بقى يعملوا الطبيخ يحطوا في الفرن، ويستنوا بمرة الطبيخ يستوي ولا الصينية تستوي، وبعدين يروحوا يعملوا شوية الرز. وبعد ما يعملوا الرز يروحوا بقى يشوفوا ايه في المطبخ يعملوه. لا، انتي خلصي كله مع بعضه وتخلصي كده، وتبقي ايه مش هتكملي نص ساعة وتكوني مخلصة ومطبخك زي الفل. حطيت بقى الشعرية احمرت اهي، احط عليها الرز كده، وازودها المية، واحط الملح. يا حبيبي حطيت الرز اهوت، هحط له بقى الملح وازوده الميه، وهو بيستوي كده انا ايه اصب الطبقين اللي في الحوض وانا واقفه، الصينيه في الفرن والرز على البوتاجاز. اخلص الحوض برضو وانا واقفه برضو، والرز بيستوي كده. ما طبعا انت مش هتسيبي الرز وتخرجي، انت لو سبت الرز وتخرجي ممكن تنسي الرز هيتحرق معاكي. لا، انت تتنك واقفه في المطبخ، اي حاجه في المطبخ كده تعمليها جنب الرز بتاعك لحد الرز ما يغلي كده وينشف، وتوطي تهدي عليه البوتاجاز خالص وتسيبيه ينشف براحته. وتبقي كده خلصت اكلك وخلصت الحاجه في المطبخ. زودت بقى يا حبايبي كده الرز بتاعنا اهوت، وحطيت له الملح بتاعه. غطي بقى الحله واسيبها ايه تغلي كده بقى براحتها وتستوي براحتها، وانا واقفه جنبها برضو اعمل اي حاجه كده جنبها. يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده بقى ايه، والصينيه بتاعتنا في الفرن، الصينيه هتستوي من تحت، اروح مولعه لها الشوايه تحمر، وخلاص على كده. وده الرز بتاعنا خلاص غلي اهوت، عشان انا بعمل بميه سخنه، بسخن الكتل وبعمل بميه سخنه. وكان الاكل بتاعنا استوى اهوت. يا رب بقى اكلنا النهارده يعجبكم. ادي صينيه البطاطس اهيت بالفراخ زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، ولا ايه رايكم بقى. ودي شويه الرز كده، عملنا شويه رز بشعريه جنبها كده برضو، ونجيب بقى حته مخلل كده جنبها والف هنا وشفا اللي ياكل، والف هنا وشفا اللي يشوف. ويا رب اكلنا النهارده يعجبكم. ما تنسونيش بقى باللايك والشير واشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.